اليوم ثالث نهار عندنا في نوزا بينيدا. غادي نمشيو ان شاء الله لكيليتي، حيت صافي ضرنا على نوزا بينيدا تقريبا كاع داك les activités اللي ممكن نديرو درناهم. واليوم هذا الصباح هذا اجواء زوينة كما تشوفوا معنا. كوموندينا عاوتاني نفس الفطور تاني بلا ما نصور لكم هاد المرة هادي، فهمتي، ديما البيض والقهوة ديالنا هكا. هادشي اللي خصنا باش نعيشو في الصباح، فهمتي، وهذا هو احسن فطور، فهمتي. يلا الاخوان خليكم معنا، عاوتاني نمشيو نديرو نفس الحاجة، ندوزو عاوتاني داك ال port، ال harbour اللي كاين تماك، فهمتي، قريب. هاد المرة هادي، هاد المرة déjà قطعنا les tickets en ligne، كيتقاموا عليك ال ticket en ligne رخص. والمشكل هي ما ديرهاش فاش تكون في بالي، حيت تقدر، فهمتي، تقدر تطلع على ال ticket نتاعك، فهمتي، على حسب شحال قطعتي، حيت بالي كيكون فيها واحد ال trafic اللي ما يمكنش، كتكون بحال دابا انت عايش بعيد، فهمتي. من الاحسن ما تقطعش كاع، ما تقطعش، فهمتي، ما تحاولش تقتصد ديك 50,000 ولا ما نعرف شحال، حيت غادي تصدق معطل ولا شي حاجة ودير راسك stress على والو. المهم الدراري يلا يلا نمشيو لكيلي، فهمتي، كيليتي. حنا يلاه ركبنا في ال boat ديالنا، عندنا تقريبا واحد الساعة وربع، فهمتي، باش نوصلوا لكيليتي. وهاد ال boat هذا الاخوان راه ما تيتوقفش عند كيليتي، حيت كيلي فيها شي 3 نتاع ال islands. غادي يمشي بعدا لكيليتي هي الاولى، عاد يدوز لدوك الجوج الاخرين نتاع كيلي، عاد يمشي عاوتاني لومبوك. يعني في ال total نتاع الوقت نتاع هاد ال boat هذا غادي يمشي ساعتين. هادشي اللي كاين الاخوان، خليكم معايا. اخيرا الاخوان وصلنا لكيلي. كنا معونا اخوان على شي ساعة وربع، ساعة درنا شي ساعتين. والصراحة هذا ال boat هذا، فهمتي، فشي شكل تيبقى تيتهز وتيتخبط. دابا تنتسناو في ال bagage نتاعنا. الحمد لله بعدا وصلنا بخير وعلى خير، هذا هو اهم حاجة. يلا الاخوان. الخوت من بعد ما عطاونا هذاك العشاء ديالهم، بطبيعة الحال ما غاديش نكتفيو به، جيت لهذا ال restaurant هذا، فهمتي، حيت كيعطيو des portions اللي مزيانين. شفت في المنيو كيعطيوك 200 غرام تاع، فهمتي، ديال اللحم في البرجر، فهمتي، مزيانه. وكيخلطوا مع normalement bacon اللي هو الخنزير، ولكن انا قلت لهم يديروا في بلاصتو شوية تاع crispy chicken. المهم اخوان بالنسبة لهاد البلاصة هادي تتبان نقية، فهمتي، فيها ال pool وفيها كاع les chambres تماك المسائل، فهمتي. والبرجر راه هو هذا كما كتشوفوا، راه ما هو هذا هو اكبر برجر عنده. واحد المشي هنايا، it's okay bye بيتي لينا هو الداع صافي. سير اخويا. واحد صباح الخير عليكم، هذا ثاني نهار عندنا في كيلي. المهم الاخوان هذا هو ال hostel فين جلسنا، راه سميتو اطلس، من واحد من les hostels اللي معروفين. عندك Mad Monkeys وعندك اطلس، تقريبا هادو هما ال top هنايا في كيلي. كيلي راه صغيرة، فهمتي، راه ما فيهاش ما فيها والو، فهمتي، راه دغيا تقدر تبقى تدور فيها غير بالبيشكليت، هذاك الشيء تيجي الاغلبية نتاع الناس. المهم هذيك هي ال réception، هي هذيك اللي تماك تيشوف فينا. Hi good morning، how are you؟ How good. هذا هو ال programme اللي دايرين، فهمتي، كل نهار دايرين programme وصافي، فهمتي. كتبقى معايا قضية بواحد 60,000 روبيه، 60,000 روبيه كل هي راه واحد سميتو، لا ماشي 60,000 روبيه، 120,000 روبيه، قول لي واحد 60 درهم باش تقام عليك. سميتو هذا هو ال bracelet اللي كيعطيوك. هاد ال bracelet كتبقى كتشارجيه تماك بالفلوس باش كتقدر تشري من البار، حيت كاين واحد البار تماك تيسيرفيو فيه الماكلة فين تجلس، وكاين عندهم حتى ال pool حتى هو كاين مسبح اللي تقدر تعوم فيه. وهذه حتى هي، فهمتي، مزيانه انه كتحل بها بحال دابا ال chambre ديالك، كتجي بحال هكا كتلصقها هكا وكتحل الباب صافي. وعندك. عندك واحد القضية اللي زوينه، هو انهم دايرين واحد breakfast و dinner included، يعني دايرين لك فطور وعشاء inclus، ولكن الفطور والعشاء ديالهم راه صغيور، دايرين لك غير واحد ديك البانكيك، فهمتي؟ هادشي دايرو غير فوق الشبعه، فهمتي؟ اصلا فابور، فهمتي؟ ما عندك ما تقول، وما كنا كاع دايرين بحسابه. وكتشوفوا الخوت راه كرينا هاد البشكليتات هادو هنايا. واحد القضية اللي في كيليك هو ما كاينينش السكوترات العاديين، تلقى scooter électrique ولا تتلقى بشكليت، داكشي باش ديما تيكون واحد ال calme، فهمتي؟ اللي زوين. المهم الاخوان، بالنسبة للبشكليت راه تتكريها بواحد 50,000، وبالنسبة لل moteur scooter électrique تيكون شوية غالي، وغالي على والو، فهمتي؟ ما تيجري ما حتى شي حاجه. ها هو السكوتر دايزني تا هو، فهمتي؟ كما كتشوف بحال هاد السكوتر هذا الاخوان، كما قلت لكم واحد 150,000، اللي هي تقريبا واحد 75 درهم ولا 80 درهم تقريبا، كثيرة بزاف. وعندك هاد الكوتشي هذا هو جاي، فهمتي؟ بالنسبة للكوتشي 200,000، 200,000 الكوتشي كيجيب لك واحد الدوره، فهمتي؟ الكوتشي كيجيب لك دوره في كيري تقريبا فيها واحد الساعه. هادشي اللي كاين الاخوان. جينا مع اخ عبد الله، جاي كيحسن، راه هو كيحسن تماك، وها هو الحسام تاعنا باربر bro. بالنسبة للحسانه الاخوان راه غالية هنايا، فهمتي؟ بحال تشانغو حتى هي 300,000، فهمتي؟ قول واحد 150 درهم، فهمتي؟ غالية وما تستحقش، لانه ما كيعرفوش يقادو شحال من لعبه، فهمتي؟ بحال الحياه، فهمتي؟ ما كيعرفوش يقادوها. هنايا هاد الاندونيسيين ما تكونش عندهم الحياة في الغالب. ايوا المهم الاخوان، خليكم معنا باش تشوفوا هذا النهار هذا، غادي ندير فيه بزاف نتاع ال pédaling، غادي نبيشكليتي فيه بزاف، غندورو بالبيشكليت، فهمتي؟ نجيب واحد الطوره على كيلي، حيت اصلا كيلي راه صغيرة فيها شي 8 كيلومتر. وخليكم معنا الاخوان. يعني عادي. هذه الاجواء الاخوان تاع كيلي، تكري لك بيشكليته بحال هادي كتقام عليك بواحد 25 درهم ولا 30 درهم، وبغيت تقدر تطور بها الجزيرة كامله، فهمتي؟ كلشي هنايا، فهمتي؟ غادي سكوترات électriques، فهمتي؟ كاين السكاتو، السكينة الصراحة مزيان اخويا، مزيان. ما يكونش اخويا داكشي تاع السكوتر هذا باش فهمتي تزح داكشي واحد تفرع لك يا راسك اخويا، فهمتي؟ جدو شي موطور ما عنده كاع فين يسوق هو، فهمتي؟ كاين ال trafic اصاحبي الزحام وتيبقى فو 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 حداك. اما خويا بحال هكا مزيان، تتشم هواء نقي، فهمتي؟ الرئة تاعك فهمتي حتى فيها شي حاجة كتحيد، فهمتي؟ كتعطي راسك واحد شوية تاع الراحه، ال corps نتاعك مرتاح، يعني انت مرتاح، حتى هو ال corps ديالك، فهمتي؟ حنا راه ماشيينات هاكا دايرين. الو السلام عليكم. كلشي مسلم هنا الاخوان، ماشي بحال بالي، فهمتي؟ الناس اللي ساكنين هنا راه مسلمين، الاغلبية مسلمين. هانتوما شوفوا كاين الحجاب، حجابي حجابي، فهمتي؟ مزيان. كتسمع واحد الاذان عندهم هنا في شي شكل، فهمتي؟ مطوال، تبقى تقرا القران، فهمتي؟ في وسط الاذان في شي شكل زوين زوين هنا. ان شاء الله الا دزت حدا شي مسجد غادي نصورو لكم، فهمتي؟ حنا غاديين راه كاينين المناظر هنايا، كاينين القهاوي، فهمتي؟ هنا حتى هو شوف كيدير بحال لاشين، هذا حتى هو خونا غادي ولا تيفكرنا في المغرب بحال هاد الكرويات، لا تيفكرونا في المغرب، غادي دايز مسكين حتى هو الزبل ولا. المهم نوقف نقداو شي حاجة من هاد الارض. يلا الاخوان. ثم الاخوان هاي تتم غادي بعدا في هاد الكيلي، تيبدا تيعيط عليك بنادم، فهمتي؟ بغيتي ال weed، بغيتي الماشروم، اش بغيتي الكوكايين، فهمتي؟ ما كاينش هنا البوليس، كاين لا بوليس لا والو، فهمتي؟ تيديروا ما بغاو هاد الناس هادو هنايا. خصنا نستاسيونيو دابا البشكليت نتاعنا، ما عندناش الحق اننا نوقفوا على الناس، خصنا نوقفوا على اليمين بحال كيما واقفين هاد الناس هادو. بحال دابا هذا كنت غادي هو يعيط عليا قال لي دخل، فهمتي؟ دخلت معاه هو جبت لي joint، عاوتاني جبت لي ميكا نتاع الحشيش تاني وال weed، وعاوتاني من بعد جبت لي داكشي نتاع الشامبينيون، هاد المشروم زادو تيروسو صافي. ومن بعد شافوني بلي تنصور وما يتقلقوا. فهمتي، ما بقى فيهم الحال، ما تيعاقبوا واحد العقوبات اللي كبيرة هنا في اندونيسيا على هادشي. تما راه ما شفنا ال sunset، جينا ناكلو، فهمتي، جانا الجوع وجينا لهاد ال market هذا معروف الاخوان في الجهة نتاع الشرق، هذا قريب من الوسط اللي جيت فيه نتاع اطلس. كما كتشوفوا الاخوان عندهم الزحام، فهمتي، انا فاش ما تيبان ليا الزحام وبنادم كاين الحركة دايرة ترتاح، فهمتي، ترتاح، واخا ما تنفهمش مزيان في الحيط، فهمتي. المهم بعدا تيكون عندك هذيك الراحة نتاع انه راه كاين الطلب وبنادم، فهمتي، ما تيمرضش، فهمتي، وكاين واحد كاين تيكون داكشي تيتجدد عاوتاني، فهمتي. هادشي اللي كاين الاخوان كما اخوان وصلت الرجعة تاع النهايه. انا ركبنا في ال bateau ديالنا هاد ال ferry هذا باش غير شي 3 السوايع باش نوصل. في الاولى خصكم تخلصوا واحد الطاكسي تاع 20,000، جينا فين مشيتي كاينه الطاكسي. المهم خديت واحد الشوينيده، فهمتي، ان شاء الله يجيني شوية النعاس. لا جانا، فهمتي، انا واخا كنت باغي تبقى actif ما نقدرش نعس، الله يسلككم فيهم الصداع. صافي الاخوان، نتمنى تكون عجبتكم هاد ال trip هذا اللي درنا، فهمتي. هذا هو ال bateau، فهمتي، هاد المرة هذا ركبنا في هاد ال bateau كبير شوية على هذاك الآخر. غادي دابا direction بالي، نقدر نمشي بالواتو ولا نمشي لشي بلاصة أخرى نجرب، فهمتي. وبقاو معنا الاخوان، ديروا شي follow، ديروا شي like الى عجبكم هاد ال contenu هذا باش نبقاو نخرجوا فيديوهات جداد. يلاه الاخوان، تهلاو لي فراسكم، ان شاء الله.